الجولة التانية رجعت على البوليفار. الجولة دي من أحلى أيام حياتي، وكل مرة كنا بنغني كنت ببقى فرحانة جداً جداً جداً. أشوف فيك يوم يلي صغرت بعينيا. رجعت بسمة ورجعت البسمة معاها بصراحة. بسمة مبروك مبروك، أنت في المرتبة الأولى. الحمد لله إن أنا رجعتي عملت صدى كبير قوي في البرنامج، ولازم اكون قد كل ثقه حد حطها فيا. عاوزه حفله مع حمائي صح؟ اكيد طبعا. خلاص هو ده. قلت لك انا ابغى اغاني جديده شوي. ما كنتش متخيله اني اغني الوان كتير جدا، تحدي كبير ليا. فعلاً وكان أقرب برايم لقلبي. بمساعدة المانجر غيرت جلدي تماماً، كل مرة أقدم حاجة مختلفة. هالأغنية لو أنا ما أعرف بسمة وتعدى عليك أنت شريتها لك راتب عليك صح. دلوقتي بدأنا الجولة، ما بقاش عندي حصانة. بالنسبة لي هنبتدي المنافسة من الجولة الجاية.